طاكسي. هابط centre-ville، تهبط معايا؟ علاش نهبط انا ال centre-ville؟ انا رايح الخروبه، تديني انت وين حاب ولا كيفاش؟ الله، بطلت مانيش رايح. صحاب الطاكسي اليوم يديك وين حاب هو، ماشي وين حاب انت. كاين واحد الطاكسي كاتبين السرعة تقتل، هو عنده R4. واش من السرعة عندك انت يا العتروس؟ ها واش من السرعة عندك؟ يدور في ال virage، البيبان في ربعه يفتحوا له، يهز ال tapis من تحت يشوف الارض، des fois يفريني برجلو، يعود les freins ما كانش ناقصين. وانا يقتلوني وحدي taxieur مركب بلاكه، ما شاء الله، سبحان الله وبحمده، الله اكبر، ها الله على الاخلاق، الله على الايمان، وداير في ميل الطوموبيل ويسمع في شابه صباح. ايه ترى centre-ville، ها كيفاش نركب ماجد باباك الكلب انايا، كيفاش نركب ماجد باباك؟ وكاين واحد taxieur كيما تجي تفتح الباب تلقى بلاكه ادفع الباب بشوي. ترجمتها لكم بالعربيه، هي مكتوبة بالفرنسي بتاعنا ترجمها لكم بالعربيه. كي تفتحها انت بشوية وما تغلقش يقول لك اخبط مليح الباب، الله يحفظك يا وليدي باش تغلق مليح، اخبط مليح، voilà اخبط اخبط. كاين تناقض في البلايك، كاين تناقض. voilà، partagez الفيديو اذا عجبك.